2010. Masdar City launches personal rapid transit system PRT system زي ما انتم شايفين هون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا بدنا نروح نشوف نجرب هذا ال PRT system. هلا هون رح يجي كمان شوي. هاي هون راح تيجي السيارات وبعدين بنطلع فيها.